بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أعزائي التلاميذ في الحصة الأولى من شرح درس التماثل المركزي بالنسبة للسنة الأولى ثانوي إعدادي. بالنسبة لهذا الدرس فهو درس جديد عليكم، لأنكم لم يسبق لكم أن رأيتم في السنوات الماضية درس التماثل المركزي، لهذا وجب عليكم التركيز لفهم هذا الدرس. لكن في السنة الماضية كنتو شفتوا واحد الدرس اللي هو درس التماثل المحوري، ودرس التماثل المحوري هو شبيه بدرس التماثل المركزي، إلا أننا في السنة الماضية كنا كنشوف مماثلات نقطة بالنسبة لمستقيم أو مماثل واحد شكل هندسي بالنسبة لمستقيم، وفي هذه السنة سنرى مماثلات نقطة بالنسبة لنقطة أو مماثل شكل هندسي بالنسبة لنقطة، وهذا هو التماثل المركزي. إذن على بركة الله نستهل هذا الدرس بأول فقرة، ألا وهي مماثلات نقطة بالنسبة لنقطة. بالنسبة للفقرة ديال مماثلات نقطة بالنسبة لنقطة هي أهم فقرة عندنا في الدرس، لأن أي واحد تمكن من معرفة مماثلات نقطة بالنسبة لنقطة ما غاديش يلقى أي مشكل في إنشاء مماثل واحد الشكل هندسي كما بغى يكون، لأننا كما نعلم أن جميع الأشكال الهندسية هي عبارة عن مجموعة من النقاط، لذا تمكنا من معرفة مماثلات نقطة بالنسبة لنقطة لن نجد أي مشكل في إنشاء مماثل أي شكل هندسي بالنسبة لنقطة. ونستهل هذه الفقرة بأول نشاط، وهو كالتالي: النشاط مكون من شكل ألف وشكل باء. بالنسبة للشكل ألف هو شكل مكون من 4 نقط A B C D، والشكل باء أيضا مكون من 4 نقط E F G H. أول سؤال غادي نطرح عليكم وهو كالتالي: حدد نقطة من الشكل باء الموافقة للنقطة A. هذا هو الشكل باء، هذا هو الشكل ألف وهذا الشكل باء. غادي نحاول نحددوا واحد النقطة من الشكل باء الموافقة للنقطة A. إذن كما ترون غادي تحاولوا نتوما تبداو تحبسوا الفيديو حتى تجاوبوا على السؤال، ومن بعد غادي تلقوا الفيديو غادي تتعرفوا على السؤال هل هو صحيح أم خطأ. إذن نقطة من الشكل باء الموافقة للنقطة A هي النقطة H. هنا كما ترون لدينا القطعة AB، ولدينا المسافة AO تساوي المسافة OH. إذن ماذا تمثل النقطة O بالنسبة للقطعة AH؟ très bien. النقطة O هي منتصف القطعة AH. إذن ماذا يمكن أن نقول عن النقطة H؟ نقول إن H هي مماثلات A بالنسبة للنقطة O. أطرح عليكم أيضا سؤال آخر: حدد نقطة من الشكل باء الموافقة للنقطة B. هذه النقطة B، هذا الشكل باء. ما هي النقطة الموافقة للنقطة B؟ très bien. نقطة من الشكل باء الموافقة للنقطة B هي G، هي النقطة G. انظر أيضا لدينا المسافة BO تساوي المسافة OG. إذن النقطة O هي منتصف القطعة BG. إذن ماذا يمكن أن نقول عن النقطة G؟ نقول إن G هي مماثلات B بالنسبة للنقطة O. دونك غادي نحاول نطرح عليكم سؤال آخر ولكن بطريقة أخرى: ما هي مماثلات النقطة D بالنسبة للنقطة O؟ دونك لمعرفة مماثلة النقطة D بالنسبة للنقطة O يكفي أنني نحدد القطعة التي منتصفها O وأحد أطرافها هو النقطة D. الطرف الآخر لهذه القطعة هو مماثلة النقطة D. إذن E هي مماثلات D بالنسبة للنقطة O. نفس السؤال: ما هي مماثلة النقطة C بالنسبة للنقطة O؟ نفس الطريقة نشوف القطعة التي أحد أطرافها النقطة C ومنتصفها O، طرفها الآخر هو مماثل النقطة C بالنسبة للنقطة O. طيب F هي مماثلات C بالنسبة للنقطة O. إذن انطلاقا من هذا النشاط، شكون يحاول يعطيني واحد التعريف ديال مماثلات نقطة بالنسبة لنقطة؟ نعم، التعريف: A و A' نقطتان متماثلتان بالنسبة للنقطة O تعني أن النقطة O منتصف القطعة A'. أو بعبارة أخرى نقول أن النقطة A مماثلات النقطة
أ بريم بالنسبة للنقطة أو إذا كانت النقطة أو منتصف القطعة أ بريم. دونك ناخدو مثال. هنا عندي قطعة أ بريم، أو هو منتصف هذه القطعة، إذا أ بريم هي مماثلات أ بالنسبة للنقطة أو. ناخدو أيضا شكل آخر اللي هو أ بريم أو القطعة أ بريم أ منتصفها أو. ماذا تسمى النقطة أ بريم؟ أ بريم تسمى مماثلات أ بالنسبة للنقطة أو. أ بريم هي مماثلات أ بالتماثل المركزي الذي مركزه أو. يعني كلا التسميتين صحيح. ممكن نقول بأن أ بريم تسمى مماثلات أ بالنسبة للنقطة أو أ بريم هي مماثلات أ بالتماثل المركزي الذي مركزه أو. إذا طرحت عليكم السؤال ما هي مماثلات النقطة أو بالنسبة لأو؟ بيان، ناخذها على شكل ملاحظة. مماثلة النقطة أو بالتماثل المركزي الذي مركزه أو هي النقطة أو نفسها. ندوزو لفقرة أخرى وهي فقرة الحفاظ على المسافة. أيضا نأخذ واحد النشاط. هذا النشاط مكون من الشكل ألف والشكل باء. هنا عندي المسافة أ ب، وأيضا لدينا أو هي منتصف القطعة ب جي. إذا ماذا تسمى النقطة جي؟ طيب بيان شفناها. إذا جي هي مماثلات ب بالنسبة للنقطة أو. وأيضا هنا لدينا القطعة أش. إذا أش هي مماثلات النقطة أ بالنسبة للنقطة أو. لماذا؟ لأن أو منتصف القطعة أش. قارن بين المسافة أ ب وأش جي. طيب نلاحظ أن المسافة أ ب تساوي المسافة أش جي. هنا نأخذ أيضا القطعة سي دي. لدينا أو منتصف القطعة دي أو. إذا أو هي مماثلات دي بالنسبة للنقطة أو، و اف مماثلات سي بالنسبة للنقطة أو لأن أو منتصف القطعة سي اف. نفس السؤال، قارن المسافة سي دي و أو اف. قارن المسافة سي دي و أو اف أو اف أو. très bien. أيضا المسافة سي دي تساوي المسافة اف أو. وأيضا هنا عندي قطعة بي سي أو منتصف القطعة بي جي. إذا جي هي مماثلات ب بالنسبة للنقطة أو، و اف مماثلات سي بالنسبة للنقطة أو أيضا. لماذا؟ لأن أو هي منتصف القطعة سي اف. نفس السؤال، قارن بين بي سي و جي اف. نلاحظ أن المسافة جي اف تساوي المسافة بي سي. إذا انطلاقا من هذا النشاط ما هي الخاصية؟ الخاصية أن التماثل المركزي يحافظ على المسافة بين نقطتين. التماثل المركزي يحافظ على المسافة بين نقطتين. نأخذ مثال. هذه المسافة أ ب، نأخذ واحد النقطة أو خارج المستقيم أ ب. نشأو أ بريم مماثلات أ بالنسبة للنقطة أو. لإنشاء أ بريم مماثلات أ بالنسبة للنقطة أو يكفي أنني ننشئ واحد القطعة أ بريم بحيث أن النقطة أو هي منتصف هذه القطعة. بيان. نفس الشيء لإنشاء ب بريم مماثلة ب بالنسبة للنقطة أو يكفي أنني ننشئ واحد القطعة ب بريم التي منتصفها أو. إلا طرحت عليكم سؤال قلت لكم قارن المسافة أ ب والمسافة ب بريم أ بريم. très bien. نلاحظ أن المسافة أ ب تساوي المسافة أ بريم ب بريم. وإلى هنا تنتهي حصة اليوم، على أمل أن نضرب لكم موعدا إن شاء الله لإتمام ما تبقى من الدرس. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.